Oui، سلام. انا مرة اخرى بربي juste remarque صغيره. توا ال 11 بالضبط، وين المجلس الوحدة ال Nations Unies وافق على طلب نتاع معناها دولة فلسطينية provisoire ولا كيفاش، والتلفزه التونسية تجر لك بقضيه فلسطين pour remplir le programme تاعهم à chaque fois. انا ما فهمتش، توا الدول الكل حاطين توا breaking news ويعديو فيها مباشر، وحتى مش مباشر، حاطين توا ال bande نتاع breaking news اللي ربحت فلسطين معناها عضو provisoire. الله لا تبارك لكم، الله لا تقيم لكم قائمه، يا ولاد الحرام، يا اللي ما تحشموش، يا كمشه مافيا، يا كمشه خماج، يا اللي تاجروا باسم ربي، يا اللي تاجروا بقضيه فلسطين. كيفكم توما كيما النهضه، كيما الناس الكل، اللي حك راسه باش يسلكها يسلكها بالقران ولا بقضيه فلسطين. ويني تو؟ ها الناس الكل، العالم الكل حاطط الاخبار على فلسطين، حتى اسرائيل حاطط الاخبار على اسرائيل، اسرائيل اللي ربحت. وينكم توما؟ Qu'elle a gagné avec معناها 138 votes. وينكم توما؟ وينكم؟ بالنهار كامل تجروا فلسطين ومارسيل خليفة وفيروز وسخط على مخكم. كي تجي للرسمي ما فما شيء. الله لا تبارك لكم، الله لا يقيم لكم قائمه. يا حماد جبالي، انت بيدك الله لا تبارك لك، نحيت راس بصل حطيت لنا راس ثوم، واحدة RCDiste ولات نهضاويست. وين ماشيين بجا ربي؟ وين ماشيين؟ واحد يخلص في التلفزه. انا personnellement ما تفرجش فيها، اما تو par معناها curiosité حبيت نحل نشوفهم مش حاطين التوانسه. هاوكا اغاني كالعاده. ما نعرفش، à part مجلس تاسيسي وتجارة الدين والكوره والاغاني والمسلسلات نتاع ام تراكي وعبد العزيز العروي نتاع الستينات والثمانينات والسبعينات، à part الشكاره والبحر. انا je me demande، plus que 2000 ولا 2000 et quelques personnels في اعز منطقة في تونس وفي اعز بنيه في تونس، فاش قاعدين يعملوا؟ À chaque fois نرشق فيديو، tous les Tunisiens sont d'accord avec moi ويرحموا على والديا اللي فشيت لهم على غيظهم. وتوما يا طحانه وينكم؟ يا ex-RCDistes، يا nouveaux نهضاويست، يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما تجعروش. واحد يجيب ولده من la crèche يلقى البرامج سيسمو نتاع جماعة القرى قاعدين يدجلوا عليك الجهاد، الافلام عروبيه، يشريوا لك افلام من سوريا، من مصر، من تركيا. تي تونس بينها في فيلم. الله لا تبارك لكم يا بزناسه اللي ما تحشموش. ايش احكي معاه يقول لك ما عندناش فلوس، وهما كلهم في voyage ات في l'Europe، équipe كاملة يسكنوا في les 5 étoiles، باش يعدي لك مسيو فلان، مسيو فلتان، un homme d'affaires. يا اخي باش ينفعنا l'homme d'affaires نتاع سواد ساعتكم؟ الله لا تبارك لكم. تونس بستبرك كليره terroristes، criminels، drogue تدور، بلاصات فرنسا باش تبرك، trottoir ما فماش. وينكم؟ est-ce que vous êtes pas tunisiens؟ انا ما مانيش فاهم، متشمتين اخي. الله لا تبارك لكم يا كمشه خماج اللي ما تحشموش. ها فيديو على فيديو، الناس الكل ترحم لي على والديا، وانتم لا فيكم واحد عنده شوية وطنيه، وعاملين لك وطنية 1، وطنية 2. On dirait مساكن en plein stress ويخدموا من 6 نتاع الصباح يدوا يدخوا. الله لا تبارك لكم، الله لا تخلص لكم. واحد يحل التلفزة باش يرد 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 يرد، نخلصوا فيكم. يا madame la vache folle، يا مدام حمروني، يا اللي limousine و chauffeur و bureau الكل بال écran من اليمين لليسار، اخي عميا ماكش قاعدة ترى؟ الله لا تبارك لكم، الله لا تخلص لكم وحل. البارح débat politique ولا شنيا، حليت نعمل في تكحيله، ورا الوزير aquarium وال numéro 1 2 3 وكا لامبوبات هما في استديو هو بيدو. كيفاش تعملوا بربي débat sérieux وتحطوا فيه jeu de lumière وال plafond والسخط على مخكم وكا اللوجو ماشي جاي؟ انا ما فهمتش هذوما les techniciens عندهم معناها في ال derrière نتاعهم، معناها ils peuvent pas être sérieux et simple كيما الناس الكل. لما مرة شفنا اسم sérieux و simple، يحط لك اسم تاع visiteur gris ومكتوب بالاكحل، لوج عليه، ولا يحط لك بوردو ومكتوب بالاحمر. يعطيكم عماه في عينيكم ويعطيكم قصة في ايديكم. يلعبوا بال PowerPoint، يلعبوا بال ordinateur، يلعبوا بالسخط على مخهم. on dirait شعب جاهل وشعب امي. تيتوما تهربوا في les spectateurs نتاعكم. الله لا تبارك لكم يا ولاد الحرام، يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما تجعروش. لا physique، لا beauté، لا expérience، لا سخط على مخهم. عمرنا شفنا écran simple sérieux؟ عمرنا كان منقالة منا ال bande بتاع الاخبار ماشية منا ماشية جايه، او تو ال bande بتاع الاخبار نحاوها خاطر نبهنا عليهم، فيقناهم، قلنا لهم يا بهايم كيفاش تحطوا غنايه وتحطوا الاخبار des bombes وكوني وناكلك وقتل وكل شيء؟ عاود تو سمعونا في الفازة ذيا وك اللوجو. وقتاش باش تسمعوا؟ والله لا تبارك لكم. تفرج هكا اللوجو، تفرج. تفرجك الحاله، casino casino casino. انا ما فهمتش هذوما les techniciens، ما فهمتش انا. قد ما عندنا اولاد طيارات باش يطلعوا الكاس في الفيسبوك و beauté و sourire و physique وسخط على مخهم، حاطين الكمشه ديكتاتورا انتيك هذوما. قال شنو؟ ترسموا باش نقعدوا نتفرجوا في الميزيريا نتاعكم. اش خلاهم الناس كل تتفرج في التونسية هذه اللي يرحم والديهم نقدوا يوريونا في البلاد شنو فما. تفرج تو 11:30 وال bande نتاع ال vote نتاع فلسطين ما فماش، voilà. ومن بعد باش يعبيو لك ال programme تاعهم هاتو يحط لك غناية في فلسطين ومارسيل خليفة وفيروز، تقول مساكن وطنيين هذوما. الله لا تبارك لكم، الله لا تخلص لكم واحد يا طحانه، يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما عندكم لا شوية وطنية ولا شوية قومية وشوية رجوليه وشوية انسانيه. à part deux مذيعات، مع كل احتراماتي ليهم، المدام اللي تعطي في ال programme نتاع البرنامج الطبي والاخرى اللي تعطي الوحدة البرنامج الاجتماعي. à part هذوما الزوز، الباقي الكل شكاره والبحر، لا physique لا beauté لا سخط على مخكم. نحط فيديو منا توانسة كل منا وتوما ما كومش هنا. ها بعثت لكم حتى الفيديو، نبعث فيه لل personnel نتاعكم personnellement في الفيس، في واحدة في ال compte privé، في ال profil نتاعهم في ال privé في الفيسبوك. اللي نكلم يقول لي خويا عديتك ال message، ما يحبوش يفهموا، ما يحبوش يفهموا. يا techniciens يا جرافيك، الله يعطيكم قصة في صوابعكم، soyez simples et sérieux. ها débat كيف نذيا تفرج اليوم الغاني استديو هو بيدو بال couleur، هو القزوردي ال parterre بالامواج والسخطة. كيفاش débat نتاع politique تحط فيها اكواريوم ورا ال ministre؟ مرة اكواريوم هكا بكل حرية تخش عليها وحده page نتاع l'auto، fenêtre منا fenêtre منا، هما بجنب بعضهم، لاعب بال PowerPoint تقولش عليه تخلى عليهم اليوم. تقوعير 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 صافي. هذوما تو في عهد الانترنت وفي عهد الفيسبوك تقلدوا من المغرب. الله لا تبارك لكم، المغرب من 6 نتاع الصباح يدوا يدخوا مسلسلات، واحدة critique على الميزيريا على الفقر. ما نعرفش، كنا قافزين على المغرب، المغرب تو ولات قافزه علينا. تحل المغرب تشوف الدوزام نتاع المغرب programme français arabe. تشبيكم يا اخي؟ شنو مشكلتكم على ال français؟ قدروا حتى les hommes d'affaires اللي يجيو لهنا يحطوا لهم اخبار في الليل ساعة ساعتين، programme شنو صاير في تونس بال anglais بال français. وريونا انتاجكم، علاه تباهموا فينا يا اخي؟ اش بينا يا اخي؟ programme نا ولا ما مستورد للقطر. الله لا تبارك لكم ولا تخلص لكم واحد. تفرج هاكا حل الاخبار، ها voilà ها وينو تو كنت جامل كلام مع مرته ولا صاحبته نساعه وكان نزلك على ال bouton جاتك ال bande بتاع الاخبار. ويني تو ال bande breaking news على فلسطين؟ قال لك نخدموا. هاوكا ال preuve، انا حطيت فيديو هاوكا تو ال vote صارت ل 11، تو ل 11:30 يا ناس، وما حطوا حتى bande على فلسطين. تفوه عليكم. وباش نرشقوا الفيديو توا tout de suite يا طحانه يا تجار الدين، يا اللي ما تحشموش، يا تجار بقضيه فلسطين وقضية فلسطين وتجارة الدين. وين هاي فلسطين ربحت؟ هاكم حطيتوش تو، زغرتوش، حطيتوش breaking news هاك الامبيل وكم تاع 7 نوفمبر وسخطت على مخكم. زايد الطحان يقعد ديما الطحان وما هيش باش تقوم لها قائمة التلفزة كان ما تبدلوا ال techniciens وال graphique نتاعكم وتنحيونا هاك اللوجو اللي ماشي جاي. وطنية وطنية deux، اللي يسمع يقول هذه تهردت وهي حل الصورة تلقى خيط. à part الاخبار ما يخدمونا في حتى شيء. البلاد باركه باش تاكل بعضها، هو قال لك ما عندناش فلوس وما عندناش matériel، وهما يعملوا في voyage ات لبرا وسخط على مخهم في ال cinq étoiles، équipe كاملة تسكنوا، فهمتني؟ ويمشي ويصور لك فلان وفلتان، وما باش يمشي لك حي تضامن ولا باش يمشي لك يصور بلاصات فرنسا وين. وهذا علاش ما يقومش ب entretien؟ علاش ما نعرفش انا، ما فهمت. ما يمشيش للسنيت، البلاصات نتاع سنيت تمشي للحيوات الشعبية تقولش عليهم من عهد الحرب. ها علاش ما تمشيوش للسنيت؟ علاش ما تتلهاش تعمل entretien تدهن وجه تونس وجه سخط على مخكم؟ فيه عليكم، الله لا تبارك لكم، لا توما ولا حمادي جبالي اللي حطكم يا madame la vache folle. هذه وعدتنا قالت باش تقوم بالبلاد، شعانت قاعدين برنامج كل بيت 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 مجمر مجمر مجمر. تي وين ماشيين؟ وين فيديو في جلد فيديو وانتم ما كومش سامعين. الله تبارك لكم. لما شفنا bande simple، bande بتاع الاخبار هذه ماشية جاية ماشية جاية، اخبار بايته. وين اخبار بايته؟ يوري ها هو تو وين ال bande بتاع فلسطين؟ وين تو تفرج؟ ها مانا كفار مانا sionistes، وريونا bande بتاع السخط على مخكم. والله لا تبارك لكم، تفيه عليكم باش نسقطوا tout de suite. ويا حمادي جبالي الله لا تبارك لك كان ما تبدلهاش التجازه اللي حطيتها لنا. تفيه عليكم، البلاد مخروبه وانتم زدتوا خربتوها. نخلصوا فيكم يا طحانه اللي ما تحشموش. زعام كان في تجارة الدين وزعام كان في الدجاله الله لا تبارك لكم، لا طول لا عرض، بسلامه وصوت مركب encore une fois.